السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. راح نشوفوا وصفة المحلبي القسنطيني اللي يقدم في سماط العراس ولا في سهرات رمضان. عندنا هنايا كيلة تاع روز مرحي، كيلة تاع سكر حرش، وعندي 3 مغارف تاع ماء ورد في لتر من الحليب. donc هنا راح نحطوهم على بارد بارد في بارد ونخلط الكل. نحطو هذا الخليط على النار ونبقاو نحركو حتى يختار الخليط. بالنسبة للكيلة انا ديت كاس تاع 220 مليلتر. طبعا نبقاو نحركو حتى نتحصلوا على القوام المطلوب. هنا مازال نزيدو له شوية. voilà، هنا هذا هو القوام المطلوب. نفرغوه اذا في قوالب ولا في الصحن. عادة المحلبي القسنطيني يقدم مع الشريك. راح ان شاء الله نقدم لكم الوصفة تاعو ان شاء الله عن قريب. وهذه هي الوصفة تاع اليوم. نقول لكم السلام عليكم، صحة سحوركم.